أهلا بيكم في مراية الروح، مساحة هادية نسمع فيها كلمات تلمس القلب وتفتح باب للتأمل والوعي. أنا منى، ومعاكم دلوقتي في رحلة صغيرة يمكن تكون بداية لتغيير كبير في حياتك. يمكن ساعات بنحس إن أحلامنا كبيرة أوي، إن الطريق ليه طويل وصعب، بس الحقيقة إن أعظم الرحلات بدأت بخطوة صغيرة، يمكن خطوة محدش شافها ولا اهتم بيها، لكن صاحبها آمن بيها. خليني أحكي لكم. في واحد كان نفسه يكتب كتاب، لكنه كل يوم كان بيكتب صفحة واحدة بس بعد سنة لقى نفسه كاتب 365 صفحة، كتاب كامل. وفي حد تاني كان نفسه يخس، بدأ يمشي 10 دقايق يوميا، وبعد شهور من حياته كلها اتغيرت. الفكرة مش في حجم البداية، الفكرة في الاستمرارية، إن أنت تكمل، لأن الخطوة الصغيرة اللي بتتكرر يوميا أقوى من خطة كبيرة ما بتتنفذ. ساعات عقلنا بيخدعنا ويقول لنا الموضوع كبير عليك، استنى لما تكون مستعد. بس الحقيقة إن مفيش وقت اسمه الوقت المثالي. الوقت المثالي هو دلوقتي، ولو حتى بخطوة صغيرة. خد نفس عميق واسأل نفسك، إيه الحاجة اللي نفسك تبدأها حالا؟ وإيه أصغر خطوة ممكن تاخدها دلوقتي حالا عشان تقرب ليها؟ تفتكروا قد إيه حياتنا هتتغير لو صادفنا وصدقنا إن البدايات الصغيرة كافية، وإن الاستمرارية أهم من الكمال؟ فكروا في ده وابدأوا بخطوة النهاردة مهما كانت صغيرة، وبكرة لما نبص ورا هنكتشف إن الرحلة كلها بدأت من اللحظة دي. وبكده نكون خلصنا حلقتنا النهاردة. استنوني في الحلقة الجاية من مراية الروح، وما تنسوش تشاركوا الحلقة مع كل حبايبكم وكل اللي تعرفوهم، وتنسوش تقولوا لي رأيكم في الحلقة.